في شي مزعلك حياتي؟ ايش حطك وقت ما رجعتني 37 سنة لورا؟ مين هيدا اللي عم بيعطيها هالقد اهتمام؟ وسام ما له ذنب كل شيء عم بيصير. وينه وسام؟ أفكر فيها كل وقت، كل وقت. ليه ما اجى لعندي؟ واحد واطي. كيف اختفت؟ كيف هيك صار؟ وهيدا الشيء قلتيه بالتحقيق. آخر الليل. ليه؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.